الله على مكتب. الالوان متناسقه وباينه كيعطيك القرايه والخدمه. ما كرهتش ندير شي ديسك سيراب ناضي بحال هذا. لا، كون زعما كنت غير كنحلم. كيبان لي اليوم غنصايب شي ديسك سيراب ناضي. في هذا الفيديو غادي نوريك كيفاش خططت خطوه بخطوه باش ندير هذا الديسك سيراب على حساب الميزانيه ديالي وعلى حساب الجوده اللي خصني. غنطبق داكشي اللي قريته في الجامعه على كل ما يخص اداره المشاريع. ماشي ضروري انك تكون مهندس ولا بروجيكت مانجر باش تفهم، غادي نشرح لك غير الاساسيات. زائد هذا الفيديو هذا ماشي غادي يعاونك باش دير الديسك سيراب ديالك ولا باش نوريك انا الديسك سيراب ديالي. بغيت يكون عنده واحد التوجه اللي هو مختلف. بغيت نوريك كيفاش تبدا اي مشروع وتخطط لاي مشروع يكون واحد المشروع اللي هو ناجح. جمعت بزاف ديال المعلومات اللي تقدر تكون سمعتيهم اول مره، دونك تبع الفيديو حتى الاخر و enjoy roll the intro. قبل ما ندخل في صلب الموضوع، عارف راسي غبلت شحال ما حطيت شي فيديو. وصلوني بزاف ديال الميساجات: سي يوسف فين غبلتي؟ لا في يوتيوب ولا انستغرام. صراحه كانت عندي هاد الدوره هادي صعيبه واحد شويه، حيتاش في الاول ديال العام كنت ماطلت واحد شويه وكنت كندير اكثر في صناعه المحتوى، ولكن تراكموا عليا الدروس وكان ضروري انني نخلي صناعه المحتوى ونركز على القرايه، حيت القرايه هي الاولويه. قلت نسالي القرايه وديك الساعات نرجع عند صناعه المحتوى. انا دابا كنصايب فيديو. واحد المفاجاه هو وصلنا دابا في القناه اكثر من 80,000 متابع. صراحه والله ما متيق كيفاش، ما عرفتش شنو وقع. شكرا بزاف على الثقه ديالك، شكرا بزاف والله الا كاين بزاف ديال المحتوى، بزاف ديال الحاجات اللي خصني نطلع عليهم خصني نشاركها معاك. دونك شكرا بزاف. الا ما كنتيش مابوني تابونا، دير لايك وندخلوا دابا في صلب الموضوع. اي مشروع كيدوز من 5 ديال المراحل: تحديد الاحتياجات والعوائق، التخطيط، التصميم، التنفيذ والاستعمال. نبداو بالمرحله الاولى واللي هي تحديد الاحتياجات والعوائق. في هذه المرحله كنشوفوا فين حنايا وفين باغي نوصلوا. دونك هذه المرحله هذه مهمه بزاف باش تستثمر الفلوس ديالك مزيان والمجهودات ديالك ما تضيعش هباء منثورا، وزائد يكون عندك واحد العائد على الاستثمار. ندوزو دابا الاحتياجات ديالي باش نصايب هاد الديسك سيراب. انا طالب في الهندسه المدنيه وجرافيك ديزاينر، ومؤخرا بديت في صناعه المحتوى. الاحتياجات ديالي بسيطه: خصني بلاكار، مكتب وفراش، صافي. شنو جيتي تعمل هنا يا صاحبي؟ عندك بزاف ديال الاحتياجات معلم. نقولوا مي انا ولا نخليك تخوي قلبك؟ صافي انا نقول له. اولا بغيت ندير شي مكتب اللي هو عملي ماشي زواق وصافي. مكتب يسهل عليا انني نصور فيديوهات بحال هادو، نركز في القرايه الى اخره. يعني مكتب واحد نقدر ندير به بزاف ديال الحاجات. ثاني حاجه بغيت البيت ديالي انه يعكس البيرسونال براندين ديالي، يعكس البيرسوناليتي ديالي شويه، يكونوا الالوان متناسقه الى غير ذلك. ثالث حاجه بغيت شي خلفيه ديال اليوتيوب تكون مزيانه وشي بلاصه فين نحط الماتيريال ديال التصوير تكون فيزيبل، يكون الديزاين ديالو مزيان. والرابع حاجه اللي هي خصني نحافظ على صحتي. كندوز بزاف ديال الوقت وانا جالس كنخدم حدا البيسي، دونك خصني واحد الحل اللي يكون ارغونوميك. دونك هادو هما الاحتياجات ديالي باش ندير ديسك سيراب. عندي جوج ديال المعرقلات بساطين. المعرقل الاولاني هو عندي البيت فيه 2 متر ونص على 4، تسمى بيت صغير.
والمعرقل الثاني واللي هو ما كنقدرش نركب لي زاكسيسوار في المكتب القديم، دونك ضروري خصني نشري واحد المكتب اللي هو جديد فين نقدر نركب فيه بزاف ديال لي زاكسيسوار. دونك دابا غادي ندوزو للمرحله الثانيه واللي هي مرحله التخطيط. في هذه المرحله كنفكروا في شنو هما الحل ندوك الاحتياجات والعوائق اللي قلنا قبيلاتي. دونك الحل اللي فكرت فيه انا مثلا غادي نبدل المكتب القديم بهذا المكتب اللي كيتسمى ستاندين ديسك. بغيت نجرب الخدمه وانا واقف جالس، نبدل لي بوزيسيون هي هذيك، نحافظ على صحتي. ثاني حاجه بغيت نزيد طبلوات الحيط حيت بان لي خاوي. وثالث حاجه بغيت نزيد فحال واحد لي زيتاجير، فحال واحد السلم اللي غادي ننزل فيه الماتريال ديالي والكتوبه، وهي هذيك تكون خلفيه مزيانه حتى اليوتيوب. دابا غادي ندوزو للمرحله الثالثه واللي هي مرحله التصميم. هذه هي احسن مرحله عندي. كيتسمى اول حاجه غادي نتانسبيراو شويه، غادي نخضروا العوينات. دونك غادي ندوزو للموقع بينترست وغادي نكتبوا ديسك سيراب. يمكن لك تكتب اي حاجه هنايا، اي مشروع بغيتي تبدا اجي بينترست كتب داك الكيورد وحاول ما امكن تانسبيرا شويه، تقدر تاخذ بزاف ديال الافكار من هنايا. المهم من هادشي اللي كنشوف انا دابا صراحه ما عجبني حتى حاجه. هاي كنتبلا دونك تانسبيريت شويه ودرت واحد اللائحه بكاع لي برودوي اللي يقدروا يجيو مزيانين في الديسك سيراب ديالي. وعاد سكيتشيتس درت بحال واحد 3 دي موديل في سكيتشاب اللي هو لوجيسيال فابور باش نشوف داكشي كيفاش غيجي المكتب مع الطابلوات مع الرف، المهم داكشي كامل كيفاش غيجي. وعاد في المستقبل الا بغيت نبدل لا فورم، يعني مثلا قبل ما نبدل المكتب نديرو اللور وهذه يجيب لهنا وبقى نلعب كاع بلي برودوي، نحاول ما امكن نشوف سكيتشاب داكشي كاع كيفاش غيجي. دونك ما غاتفيدكش الديزاين ديال 3 دي، ما يفيدكش غير دابا باش تشوف الديسك سيراب ديالك ولا المشروع ديالك كيفاش غيجي سواء ريستورون ولا المهم ما عرفتي، ولكن غيفيدك حتى في المستقبل الا بغيتي تبدل لاجونسمون ولا لي بوزيسيون ديال كل برودوي. بزاف ديال المنتوجات اللي درت في ديك اللائحه لقيتهم ما كاينينش اوت اوف ستوك، حيتاش دابا كاين واحد الخصاص كبير من الناحيه ديال اللوجيستيك في العالم، كاين طلب اكثر من العرض، يعني الناس كتكوموندي وما كاينش اللي يوصل ديك لي كولي. هادشي هذا يقدر يوقع في اي مشروع، يقدروا يوقعوا لي زامبريفو، يعني دير واحد لا كونسيبسيون درتي حلول تصميم داكشي كامل، ولكن ملي كتجي لارض الواقع وكتشوف شنو هما المنتوجات، ديك المنتوجات اللي درتي لهم كونسيبسيون واش كاينين ولا ما كاينينش، كتلقى بزاف مثلا ما كاينينش. دونك خصك تقضي بداكشي اللي كاين. دونك داكشي اللي درتي انا قضيت بداكشي اللي كاين، كوموندي داكشي اللي كاين، غتلقى لا ليست ديال المنتوجات كاملين في الديسكريبشن. ودابا غندوزو للمرحله ديال التنفيذ. كومونديت كاع داكشي اللي كخصني باش ندير هاد الديسك سيراب. كومونديت الفريم ديال المكتب من امازون وهاد التيبل توب من ايكيا، كومونديتهم مفرقين باش كطلع قضيه ارخص. كنت باغي ناخذ هاد اللون ديال التيبل توب لكن لقيت غير الكحل، ماشي مشكل. هاد ستاندين ديسك فيه موتور يمكن لك تتحكم فيه بالتيليكوموند تاكتيل، يمكن تسجل لي بوزيسيون على حسب شنو بغيت. درت رقم 3 مثلا باش نخدم واقف، والرقم 1 باش نجلس. يمكن نستعمل غير هاد السهومه مثلا الا بغيت باش ندير شي بوزيسيون بيرسوناليزي. اللي كيعجبني في هذا المكتب هو الكيبل مانجمنت، كيبقاو سلوكا مخبعين، خليت السلك واحد هو اللي هواد، داكشي كيبان نقي ومينيمال. بالنسبه للرف كيبان مستيلي وما كياخذش المساحه بزاف، وعاد جا مواتي مع اللون ديال الفراش. حطيت فيه الماتريال ديال التصوير والكتوبه ديال القرايه. هاد جوج صناديقات كحل كنجمع فيهم سلوكا وشي تخربيقات اخرين. بالنسبه للرف ديال الحيط شفتهم في بينترست وعجبوني، قلت علاش لا ما نديروهمش هنا في الحيط، جاو صافا. قبيلتي قلت لك باللي ما نقدرش نمونطي لي زاكسيسوار على المكتب القديم، ولكن دابا هاد المكتب غنشارجيه بلي زاكسيسوار. نبداو بالمونيتور ارم. شريت هاد المونيتور ارم باش تعطيني شويه ديال المساحه فوق المكتب، باش نقدر مثلا نخبي الكلافيي تحت ليكرون وتعطيني مساحه اكبر باش نقرا مثلا وننزل الكتوبه. بدلت هاد اللامب ودلت سكرين بار، حيت هاد السكرين بار كتوزع الاضاءه مزيان فوق المكتب وكتريح العينين باللي كتشوف في السكرين. لي زاكسيسوار الاخرين نقدر ندير مثلا هو الميكروفون، نقدر ندير هاد التويشيه هادي ديال الكاسك والصاك، نقدر نزيد مثلا كاميرا هنايا، المهم نقدر نزيد بزاف ديال لي زاكسيسوار.
مول المكتب زدت الليد اللي كيبان صراحة الله واعر ونقدر نتحكم فيه غير من التليفون. زدت شويه ديال النباتات والخضريه، واللمسه الاخيره طبعا هي ديال الطابلوات جاو مزيانين هنا فوق المكتب، كيبان لي غيبقاو هنايا. دابا غادي ندوزو للمرحله الاخيره واللي هي مرحله الاستعمال. في هذه المرحله كنحاولوا ما امكن اننا نستعملوا المشروع ديالنا بالطريقه الامثل، يعني لا بلو اوبتيمال، باش مثلا نزيدوا في المده ديال الصلاحيه ديال المشروع او نستغلوا المشروع ديالنا مزيان. في شي قنطره مثلا كيكون واحد التتبع ديال الترافيك، كيكون واحد الفحص دوري بالنسبه للاعمده، ولكن بالنسبه للديسكتوب ما كاينش شي خطه ديال الاستعمال. غادي نستعمل البيت ديالي بالنسبه للقرايه، للخدمه وصناعه المحتوى، وغندير هذا السيراب. هذا غادي يكون هو الجو تو سيراب، لايتين، ميكروفون والكاميرا غادي يبقاو ديما فيكس هنايا، وعندي سكريبت هنايا غادي نبقى نشوف في الكاميرا نكتب سكريبت، نشوف الكاميرا ونسجل فيديوهات ان شاء الله دغيا. دونك غادي يكونوا بزاف ديال الفيديوهات ان شاء الله في المستقبل، دعيو لي ما نغبرش. وهكذا كنكون ربحت الوقت في التصوير وفي الانتاج وما الى غير ذلك. وهذا هو المكتب اللي كنسميوه مكتب العملي. دونك هادو هما المراحل الخمسه باش تخطط لاي مشروع ويكون واحد المشروع اللي هو ناجح. ولكن قبل ما نسالي الفيديو غادي نهضر على واحد النقطه اللي هي مهمه بزاف. واش عارف بلي المحيط كيأثر بزاف على السلوك ديالك؟ الا بغيتي تزيد في الانتاجيه، تقرا مزيان، تركز وما الى غير ذلك، خصك ضروري تهلا في المحيط، في البيت فين انت وفين كتقرا وفين كتخدم. واش عارف بلي الشركات الكبرى كيخلصوا الزبابه ديال الفلوس باش يحطوا البرودوي ديالهم على مستوى ديال العين في السوبر مارشي، حيتاش في ديك البلاصه كيكون عند الكليان حظوظ كبيره انه بيشريو. دونك نفس الشيء الا طبقنا حنا على المحيط ديالنا، مثلا الا زدت قرعه ديال الماء ديما حدايا غادي يكون الحظوظ عندي كبيره انني نشرب الماء ونحافظ على صحتي. وطبعا الا خرجت التليفون ودرتو خارج الغرفه وبغيت نركز، يعني غيكون حدود اقل انني ندخل للسوشيال ميديا. تهلا في المحيط ديالك باش تهلا في راسك. اذا عجبك الفيديو شجعني بشي لايك وكومونتير، واذا بغيتي تشوف فيديوهات اكثر على التنظيم والتخطيط، فهاد الفيديو هذا كيهضر على كيفاش تخطط للسفر كمحترف، وعندي فيديوهات اخرين في القناه. دونك اشترك في القناه وفعل الجرس باش ما تسكل حتى فيديو ان شاء الله في المستقبل. واشترك حتى في انستغرام، ما كنبارطاجي معلومات مهمه تما اللي ما كنبارطاجيهمش هنايا في اليوتيوب. تبارك الله عليك وشكرا بزاف على الوقت ديالك، ونشوفك في الفيديو الجاي.